سلام سلام حبوباتي، ان شاء الله راكم كامل لاباس، ان شاء الله راكم كامل بخير. فان شاء الله في هذا la vidéo نلقاكم كامل بالصحة والراحة ان شاء الله. نشكركم كامل على les commentaires اللي خليتوهم لي، ومرحبا بكم جدد اللي في قناتي. ام دخلوا مشتركات جدد ويكتبوا لي les commentaires باللي جدد، نقول لكم مرحبا بكم. والقدم في قناتي والاوفياء لقناتي نقول لكم نتوما الكبيده، نتوما بلاصتكم باينة. voilà، كيما على بالكم اللي عندها دراري دائما الروتين تاع اليوم، دراري ما قراوش العشية كيما على بالكم بالثلاثه، وانايا هنايا هما جاو للدار، كانوا قعدوا في الصالون يتفرجوا وانا كنت خدامه. alors هذا الروتين نقولوا كي جيت من الخدمه، جيت شوية بكري، كانت 4:30 هكذاك 5، انايا بديت directement دخلت للصالون. ما نكذبش عليكم، انا ساعات كي يحبوا يتفرجوا ولا نخليهم يقعدوا في الصالون، يعني ما نحرمهمش من الصالون، خليهم يقعدوا وبعد كي يتفرجوا ولا كش ما يكونيكتيو ساعات تليفوناتهم، pourtant عندهم les chambres تاعهم وحدهم، mais ساعة ساعات نفح لهم على الصالون ولا نخليهم في خطر، نقول لهم برك الماكلة ما تاكلوش. هذا يا وليدي جاب couverture هذيك خفيفة تغطى بها كي كان يتفرج، كان يتفرج قال لي ماما تفرجت الماتش ولا ما على باليش. alors تفرج ومن بعديك رحت فرستو برك شوية هكذايا الصالون ومسحت هذيك الطابله، كانت déjà مغبره، مسحتها، رجعت la nappe كامل فيها. وهنايا شكون اللي تخاف هادي الشوكة؟ كما قالوا ناس زمان، ناس زمان قالك الشوكة هذه تاع الحوايج كما نقولوا حلفت في المراة ولا تقعد فارغة. finalement صح، انا نحسها بلي صح. شوفوا قد ما ندير الحوايج انايا، شوفوا والله العظيم ماشي عندي حوايج تاع الطبق، عندي عرام تاع الطبق. وعلاش؟ كان خسر لي يومين surpresseur تاعي، ما كانش يطلع الماء، alors نديرو غير الماء كي يكون كاين. وكما على بالكم machine à laver ما تمشاش بلا la pression تاع الماء، كي تكون قوية تقعد غير تصوني لي ما باش يدير ماشينات كامل هكذا. انا ماشينتي لو كان ما يكونش la pression تاع الماء قوية ما تمشيش، تقعد تصوني. صافي خسر لي surpresseur هذاك يومين باش خدمو، وكي خدمو عندي ما غسلت والله غير. شوفوا هو خسر يومين وانا يومين وانا نغسل وننشر ونغسل، نشرت في ال séchage في la terrasse، نشرت في ال débarras، وين جات بلاصة وين نلقى نشر ننشر. pourtant انا ما نحبش هذاك تاع وين كاينه بلاصة نشر، نحب ننشر غير في بلاصة نشر. كما قالوا الناس زمان يقول لك هذيك الشوكة تاع الغسيل حلفت في المراة ويلا تقعد فارغة. انا ولا غير صح، انا شوفوا الحوايج كي نغسل في الماشينه مازال ما يعني مازال ما كملتش الماشينه، مازال ما نشرتهمش، مازال هذاك وين تكملت ونحيهم نحطهم في السلة يبداو يجيبوا لي حوايج مسخين. ساعات خلاص حتى نحلف نقول لهم والله ما نزيد نغسل، c'est bon خلاص. surtout ال week-end، كي نغسل بال week-end وعلى بالكم بلي عندهم تدواشهم، عندهم sport تاعهم، وزمان شتا اللي ينحي لنا الجبل تاع الحوايج. هنايا انا نكره الطويان، شوفوا نحب كي نجي العشية نخمل، نطيب، نجوز، نشف، تسياق، نحب تسياق، mais بصح التطباق تاع الحوايج نكره التطباق، نكره. ساعات نحلل بنتي نقول لها تعيشي تعيشي طبقيهم كيما جات، وما عندي حاجة زعما نقول لكم الصح، دوك تقولوا هذه youtubeuse خايبة هذه. ما عندي حاجة تاع زعما خزانتي لازم تكون مطويه على الشعرة، كاين صال الحق تاع ربي في حالات ما عرفتش est-ce que قاعدين في الدار ولا طبيعة ولا هم يحبوا الطويان تاع الحوايج، عندهم شغل هواية ولا ما على باليش، على العام يطبقوا في الحوايج. انا لا لا، انا ما نطبق، ما نعرفش نطبق، راكم تشوفوا فيا مباكلي برك، يعني شوفوا التطباق نطبق هكذا قيس قيس، mais نكره التطباق هكذا. لو كان ما تلحقش هكذا موسم مزية حاجة اللي مسلكتني في الخزاين تاعي ندير نعلق بزاف غير حوايج تاع الدار اللي نطبقهم هكذا ولا حوايج تاع الرقاد، mais بصح حوايج تاع الخرجه كي تاع ولادي كي تاعي وكي تاع راجلي كامل نعلقهم في الخزانة تاعي، هكذاك نعلق في الخزانة تاع بنتي. بنتي déjà ساعات نعطي لها حوايجها هكذاك نقولها هيا طبقيهم، انت تعرفي وين تحطيهم، يعني كي تحط حوايجها ما تقعدش تسقسي فيا وين حطيتهم لها. هنا شوفوا كيما تشوفوا نقولوا نديروا النيف بركة، sinon والله عاد هي حكايتها نص ساعة والطويل جبل برك، ساعات نعجزوا لهم هذا ما كان so كي يكونوا بزاف. على بها انا نحب نغسل كل يوم باش كل يوم نطبق غير بشوية، كل يوم نغسل كل يوم نطبق كل يوم نغسل كل يوم نطبق هكذا وهي رايحة، باش ما يتلايموليش كامل، ما يتراكموش عليا كامل، ومن بعديك نعجز لهم نعيا بزاف. شوفوا هادو مع les filets، على بالي بلي اللي يشروهم كاين بزاف اللي يغسلوا فيهم حوايج في ال machine à laver. انا non شريت منهم وشريت منهم لبنتي، شاريه منهم هادو الكبار، ندير فيهم تقاشر، ندير فيهم حوايج تاع الداخل، كاين حوايج تاع les bustiers هذوك جباتق اللي نكرههم نطبقوهم رقاق. Alors نحطهم كامل، نحطهم في القجر هكذايا نتهنى منهم في القجر باينين، ما نقعدش نطبق فيهم. En même temps في القجور تاعك يقعدون مفروزين وما همش غاليين، وقالك 25,000 ولا 30,000 الواحد، كل واحد كيفاش يبيع فيه. انا نشريهم بالكثرة عند اللي يبيع المواعن، عند اللي يبيع المواعن نلقاهم دائما. ما على باليش est-ce que كامل تلقاهم عند اللي يبيعوا المواعن، parce que انا كاين واحد الحانوت اللي يبيع المواعن قدامي، كل مرة نلقاو عنده ويقعدوا جدد، يقعدوا يعني جدد في القجر. Mais كاين اللي يحطوا فيهم حوايج رقاق ويغسلوهم في ال machine à laver. انا ما نغسلش بهم، ما نكذبش عليكم، من نهار شريتهم نحط بهم في القجر. هنايا انا السرابت دائما نحطهم في هذا ال panier فوق ال machine à laver، وكل ما نخرج نقول نشري هذوك les paniers شابين، شفتو les paniers تاع الدوم اللي مغلفين. كي نخرج سبحان الله ما تلاقاش معاهم، كي نكون ندور في فيسبوك هكذا ولا نشوفهم عند الناس راهو في راسي، كي نحط فيه السرابت هكذا نقول ايه هذه المرة كي نخرج نشري. صح كي نخرج ما نحوسش عليهم، ما نكذبش عليكم، mais عندي عام ولا وانا نقول كل ما نخرج نقول لازم نشري. وصيت بنتي قلت لها كي تخرجي معايا تفكري بلي لازم نشري هذاك ال panier تاع الدوم شباب اللي مغلف ونحطو تما فوق salle de bain ونحط فيه سرابت. Mais الله غالب ما كتبش نهار ويجي عندي يدخل داري، نهار يكتب يجي. هنايا قطوستي بلا ما ننساها، اي مونستني بزاف بزاف، وين نروح تروح. شوف ولادي يروحوا لبيوتهم parce que ماشي ولادي كبار شويه، يروحوا لبيتهم يقعدوا يقراو ولا يكونيكتيو، mais بنتي هذه الصغيرة القطوسه هذه اللي نعيط لها بنتي، هي اللي مونستني، هي اللي تدور في الدار، هي يعني شوفي جابتها بنتي باش تربيها بنتي، عشيت انا مربيتها. Pourtant ما كنتش كاع نحب القطوط وما كنتش كامل على بالي بيهم، mais هذه القطة اول قطة ربيناها، يعني نحبها بزاف بزاف، نشري لها les croquettes ديالها، نشري لها الرمل ديالها، نضل نشري لها. شوفوا هنايا دخلت لها كانوا la litière ديالها وكامل، نحطهم لها في السطح كي ما تكون شتا، كي تكون شتا نحطهم لها في salle de bain، وساعات نحطهم لها غير في الباب تاع السطح هكذا باش كي تحب تاكل تروح تاكل. Voilà هنايا شريت هذا الفرماج، هذا fromage vite fait بزاف هايل. انا ولادي يحبوا بزاف حاجة تاع ال four ويحبوا يحبوا البيتزا، بيتزا تاع الدار يموتوا عليها. Alors شريته لهم هدايا باش كل ما نحب ندير بيتزا شوفوا كيفاش نقطعو باش ما يغمليش، parce que كي تحطوهم لتحت شوفوا ساعات يقعد لي غير morceau هكذا صغير، نحطو في الفريجيدير لتحت يغمل. Alors انا واش ندير له؟ نقطعو هكذايا des morceaux صغار قسمه ندير مرة، ونديرو في هادو les sachets transparents، نديرهم في boîte في porte-manger ونحطو في congélateur. كل ما نحب ندير نجبد morceau نلقاه ساعات هكذا congelé ونسكرفجو نرابيه فوق ال plat ديالي ويجيني يجي بزاف بنين. هذا vite fait ويسقامني moins cher كي نشري les morceaux هادوك الصغار تاع 15 mille الواحد، هدايا واقيلا كيسوا 100,000، كاين يبيعو 120,000 على حساب الميزان ديالو. انا شي هذا يخرج عليا خير وخير في القضيان. هنايا شوفوني نسكرفج قيس العشاء برك، يعني نرابي شوية parce que حندير لهم غراتان تاع شيفلور، قلت نرابي شوية ونخليه في الباطا. هنا شوفوا يترابا، شوفوا pourtant هذيك اللي ديتها شوفوا رقيقه وهكذا كيترابا، ماشي هذاك اللي يتعجن، وفيه الذوق تاع الشيدار هذا الاحمر بزاف بنين، فيه الريحة والذوق تاع الشيدار و la couleur تاعو تجي صفرا. ومن بعد هنايا رحت نوجد العشاء ديالي. هنا رحت وجدت العشاء، كنت حندير لهم غراتان، حندير شوفلور ماشي gratin، gratin يعني شوفلور برك، حندير له البيض والدجاج وندير له الفرماج ونديرو في ال four. عباكم ما نحبش نقليه باش ما يجينيش ثقيل، ساعات نقليه وساعات نديرو هكذا في ال four ناشف. دوك تشوفوا هنا شتو على بالكم، شتو الدجاج كي نغليوه ولا نطيبوه هكذايا في la sauce ولا نحبو نفتتوه باش نديرو فيه غراتان ولا يكون سخون. شوفوا هذه التدبيره ولا غير هايلة، عبالي بلي كاين اللي يعرفوها وكاين اللي ما يعرفوهاش. حكمي هذاك الدجاج برك، اقسميه بيدك برك شوية، وحكمي هاد ال batteur وضربيه هكذايا تمتم يتفتت كامل، يتزربع يتفتت في الرقيق، يعني ماشي يتفتت لك هكذاك خشين، surtout في الكغاتان ولا تحبي تعمري دوكا جاي رمضان تحبي تعمري البوراك تاعك بالدجاج ولا غير تدبيره هايلة. يعني فكرة على بالي بزاف اللي راهم يديروها، mais انا والله غير يعني ما غير ماني اللي نعرفها وليت نديرها، ما كنتش نعرفها مع الاول. شوفوا كيفاش يتفتت يتفتت يتفتت، قد ما تفتتيه فيه بيدك. اللي يحبوا الفتات هكذايا صغير يحب يدير به البوراك ولا تحبي ديري به في الكغاتان هكذا تخلطيه مع كاش حاجة. شوفوا هنايا، شوفوا انا والله غير عجبني كي تفتت هكذا بزاف بزاف، يعني هكذا ممكن نديرو في الكغاتان يدخل كامل مع ال gratin، même يكون عندك morceau صغير. كي تضربيه هكذا بال batteur يخرج يولي زاكي، يولي يعني يولي بان عندك بزاف الدجاج. هنايا شوفلور هذا غليته غير بالماء، ودرت الماء والملح، ودرت معاه ورقة رند، ومن بعد فرشت درت شوية مارغرين ولا زبدة ديريه في ال plat من تحت، ودرت شوفلور تاعي وخلطت هذاك الدجاج معاه المفتت. وكاين شوفوا انا هنا ساعات كي يكون عندي زيتون برك، زيتون cassé ولا زيتون ديال مايوتي خضر نغليه نزيد معاه هذا، واش نزيد معاه شوية معدنوس تاع عندك. انا ما كاش عندي معدنوس، alors درت هكذا وزدت ضربت البيض ونحطوه في ال four، ودرت فوق الفرماج اي نوع، même هذاك fromage blanc كي ديريه لداخل يجي كانا بزاف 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 بنين. هنايا شوفوا والله غير جاني بزاف بزاف بنين، surtout بهذا الفرماج كي درتو من الفوق، ومن بعد هذاك الفرماج كامل داب وجا هايل، شهيتكم في الجنة. هذا مكان ودخلوه ال four ويطيب بزاف بزاف بنين. انا راجي ما ياكلش غراتان بزاف، قلت له هنا غير خرجت الكغاتان قال لي ناكل منه شوية، هو يحب، درت له شوية مقارون وحده. ولادي ما ياكلوش مقارون، ما عندهم حاجة فيه، وانا تانيك ما عندي حاجة فيه مقارون، يعني غير الا تحتمت عليا. mais راجلي يحبوا هكذا temps en temps، كي يجيبوا ياكلوا غير هو بالكثرة مقارون، وانا بالكثرة كي ندير غراتان ولا ندير له مقارون. سباغيتي نحبو، سباغيتي نموت عليه، mais مقارون ما على باليش علاش ما نحبوش. من بكري من كنت صغيرة في دارنا ما عندي حاجة فيه بزاف، عندي زوج انواع تاع الماكلة، مقارون واللوبيا، يعني ما عندي حاجة فيهم. mais كيما سباغيتي نحبو، surtout spaghetti بال viande hachée نموت عليه. وانا نقول لكم شهيتكم في الجنة. هاو الكغاتان تاعي خرج بزاف بنين، وسيوه اللي يحبوا ما يحبوش الشوفلور، دوكا وقت الشوفلور، اللي ما يحبوش الشوفلور شفتو في المقله كي تقلوه ولا يجي مزيت، يجي ثقيل، يجي كهم، سيو هكذا في ال four يجي بزاف بزاف بنين. نقول لكم ان شاء الله ما كثرتش عليكم الهضرة بزاف بزاف. نقول لكم تلاقى في فيديو واحد اخر، تبقاو على خير.